الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اليوم حقيقة درسنا مختلف تماما، وأنسه وسعادته أننا نتكلم عن مواقف بطولية عظيمة مرت على التاريخ، وأن هذه السيرة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم تحدث في النفوس شيئا عجيبا، ولذا قالوا سير الرجال تعظم في النفس وتبلغ بها الآفاق. هذا اليوم نحن وإياكم في خضم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وفي خضم معركته مع كفار قريش. توقفنا وإياكم أيها الأحبة أن النبي صلى الله عليه وسلم فاته ذلك العير التي أتت من بلاد الشام إلى مكة، ثم ما كان خروجهم إلا لتلك القافلة، فلم يكونوا مستعدين للقتال، فليس معهم إلا فارسان وقليل من العدد من الإبل ما يقارب 100. فشاور أصحابه، والقصة المعروفة ذكرناها سابقا. ثم لما تبين استعداد القوم في أنفسهم أنهم مستعدون للقاء، توجه بهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى موقعة بدر، وبات النبي صلى الله عليه وسلم وأنزل الله عليه مطرا كأنه هدأ نفوسهم وأثبت الأرض، وكان عذابا وخصبة على الكفار المشركين. ثم مكث النبي صلى الله عليه وسلم وتقدم إلى موقعة بدر، فدنا إلى أقرب بئر وجده صلى الله عليه وسلم. فلما وصل إلى ذلك البئر قال له الحباب بن المنذر: أهو أمر أمرك الله به أم للحرب والخديعة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: بل للحرب والمكيدة والخديعة. فقال: يا رسول الله، بل نذهب إلى أدنى بئر عندهم ثم نخرب ما هو دونه فنشرب ولا يشربون. فأثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعلى رأيه، ثم أمر بالجيش فتحركوا إلى أدنى بئر من قبل القوم. وهكذا القائد حينما يتقدم بأمر ويرى القوم غيره ألا تأخذه موقف كما أخذ موقف فرعون: ما أريكم إلا ما أرى، إلا ينزل عندما هو فيه المصلحة والخير له ولمن معه. في هذا الموقف توجه النبي صلى الله عليه وسلم وعبأ الجيش، وصنع معهم موقفا عظيما في ثنائه عليه الصلاة والسلام، وكان ذلك يوم الجمعة 17 من رمضان. ولما عبأ النبي صلى الله عليه وسلم الجيش كان يرسل ويذهب بنفسه يتفقد الأماكن، فوجد رجلا كبيرا في السن فسأله عن القوم، فقال: كم عدد القوم؟ قال: لا أعلم. ولكن قال لهم: كم يذبحون؟ قالوا: يذبحون من الجزور ما بين 9 إلى 10. فقال صلى الله عليه وسلم: هم ما بين 900 إلى 1000. ثم بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يأتي إلى أصحابه، فقال سعد بن معاذ: يا رسول الله، نصنع لك عريشا تجلس فيه، فإن نصرنا الله جل وعلا فهو ذا ما تريد، وإن كان غير ذلك فلعلك تدرك أقواما في المدينة والله أنهم فإنهم يحبونك أكثر منا، أو كما قال سعد بن معاذ. فأثنى عليه خيرا وصنعوا له العريش. فمكث النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك العريش، ثم أمر الصحابة ألا يحملوا سيوفهم حتى يلتقوا بالعدو، وإنما يرموا عليهم بالنبل. وصف الجيوش، وذهب صلى الله عليه وسلم إلى العريش يدعو ويرفع كف الضراعة بين يدي الله جل في علاه. في بداية المعركة قبل أن تبدأ المعركة قام رجل من المشركين وهو حكيم بن حزام، وذهب إلى عتبة بن ربيعة وقال: إننا سوف نقتل أخانا وأبانا وفلان وفلان من أقربائنا، فهلا حملت الدية التي كانت من أجل مقتل عمرو بن الحضرمي ونسلم ويسلم وأصحابنا؟ فقال: نعم، أحمل هذه الرقبة. ثم قام عتبة وقام في القوم يتحدث وقال: تقتلون أبناءكم وإخوانكم، فهلا لكم أن أحمل دية ابن الحضرمي ويتسلم ونسلم نحن؟ بلغ هذا الحديث أبو جهل قاتله الله،
فقال ويل أمه، ثم سبه سبا ذريعا، ثم ذهب إلى أخي عمرو بن الحضرمي وهو عامر بن الحضرمي، وقال إن القوم يريدون أن يرجعوا ولا يأخذون ثأر أخيك. فقام قاتله الله وأكشف عن نفسه متعريا وصاح في القوم وينادي بثأر أخيه، فحمي الوطيس عند أولئك الكفار، ورجعوا عن رأي عتبة وقالوا إلا القتال. وفي هذا الموطن قام رجل من المشركين وهو الأسود المخزومي وقال والله لأطأن بئر أصحاب محمد، فتوجه وكانت هي أول وقود المعركة، فذهب بسيفه فالتقى به حمزة فضربه بضربة حتى أسقطه على الأرض ولكنه لم يمت، فحبى بجسمه حتى وصل إلى البئر فوكزه حمزة حتى قتله ولكنه سقط في البئر ليبر بيمينه قاتله الله. ثم قام ثلاثة من شجعان وكبار وأقوياء كفار قريش وهم عتبة وشيبة ابناء ربيعة والوليد بن عتبة، فقام ثلاثة من الأنصار وذهبوا إليهم، فقال من أنتم؟ قالوا من الأنصار. قال لكم مكانتكم نريد من أصحابنا. فعادوا، فقدم أبو عبيدة وحمزة بن عبد المطلب وعلي بن أبي طالب، وكل واحد منهم أخذ به رجلا فتقاتلا، فكان حمزة وعلي من ضربة واحدة قتلوا صاحبهم، وأما أبو عبيدة فضربه بواحدة وذلك ضرب أبو عبيدة بواحدة، ثم اجتمع حمزة وعلي على عدو الله فقتل الوليد بن ربيعة بن عتبة، فسقطوا الثلاثة وكانوا من أشجع العرب ومن أقواهم في الجيش. فخارت في البداية قوى كفار قريش، فقام أبو جهل وبدأ يحرض القوم وينادي بثأر بن الحضرمي ويدعو على القوم بأنهم لهم الملكة ولهم المنعة، وأنا نريد أن لا تقتلونهم بل تأسرونهم فنحملهم ونأخذهم أخذا عزيزا قويا. ثم بدأ يهز في القوم الحديث والأبيات الشعرية، ثم تحرك قاتلهم الله أعداء الدين والملة كفار قريش على الصحابة رضي الله عنهم. في تلك اللحظات وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يشتد بدعائه ويقول اللهم إن هلكت هذه العصبة فلن تعبد على وجه الأرض، اللهم وعدك الذي وعدتني يا رب، اللهم وعدك الذي وعدتني يا رب. ويكرر صلى الله عليه وسلم حتى يسقط رداءه، فيقوم أبو بكر رضي الله عنه ويحمل رداءه على كتف النبي صلى الله عليه وسلم ويقول كفاك مناشدة لربك فإنه منجز ما وعدك. فإذا بلحظات فيغفو صلى الله عليه وسلم غفية بسيطة فيفيق ويقول الله أكبر الله أكبر، أبشر يا أبو بكر والله إنني أرى جبريل بالملائكة قادمون بذلك النقع أي من ذلك الغبار. فتقدم جبريل رضي الله عنه عليه السلام ومن معه من الملائكة أني ممددكم ب1000 من الملائكة مردفين. وبدأ الملائكة يدخلون في المعركة، ودخل المشركون على المسلمين ليقاتلوهم، ثم نزل النبي صلى الله عليه وسلم بدرعه وهو يردد سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع ويولون الدبر. وإذا بالصحابة يشدون العزم فيدخلون على المشركين بسيوفهم فيقتلون ما شاء الله جل وعلا أن يقتلوا من أعداء الدين، حتى أن من المواقف أنهم أسروا العباس ثم ذهبوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول الصحابي أسرته يا رسول الله؟ قال والله ما أسرني إلا رجل أبيض أبلج. فقال صلى الله عليه وسلم إنه ملك من الملائكة. قام أبو داود يقاتل فيريد أن يحرك سيفه، فإذا برأس عدو الله يخرج من جسده قبل أن يصل سيفه، وإذا وهو يسمع عند أذنه حيزوم فيصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يخبره، قال هذا ملك من الملائكة من السماء الثالثة. ثم يحمي الوطيس بين الكفار وبين المسلمين وأعداء الله ويقتلون فيهم قتلا، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم هلموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض، فيقوم
عمير بن الحمام ومعه تمرات ثم يرميها ويقول بخ بخ. قال صلى الله عليه وسلم: ما حملك على ذلك؟ قال: والله إنها لحياة طويلة أن أبقى آكل هذه التمرات. ثم دخل وانغمس في القوم حتى قتل. ثم قام عامر بن الحارث فقال: يا رسول الله، مما يضحك ربنا؟ قال: يضحك ممن تجلى من درعه ثم انغمس في أعداء الدين يقاتل حتى يقتل. فنزع درعه ابن الحارث وانطلق مسرعا بيقاتل حتى قتل رضي الله عنه. من المواقف العظيمة أن النبي صلى الله عليه وسلم وهو يجهز الصفوف قام الأسود ابن زمعة وقد مد النبي صلى الله عليه وسلم بعصاه ليرجعه في الصف، فقال: أوجعتني يا رسول الله. فقال: وما تريد؟ قال: أريد أن أقتضي. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم رداءه، فقام الأسود واحتضن النبي صلى الله عليه وسلم يقبل بطنه رضي الله عنه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما الذي حملك على ذلك؟ قال: لقد رأيت ما ترى، وكم من سوف تقطع الرؤوس، فأريد أن يكون آخر عهد بالدنيا جلدك يا رسول الله. ثم دخل أسود العنسي في القتال، ثم بدأ المعركة تشتد وتقوى على المشركين، ففروا منهم من فروا وهرب منهم من هرب واحتدم الجيش. ولا زال النبي صلى الله عليه وسلم يكرر تلك الآية: سيهزم الجمع ويولون الدبر. من المواقف العظيمة عبد الرحمن بن عوف كان واقف في الجيش، وكان عادة الرجل في المعركة أنه يلتفت عن يمينه وعن شماله، أن يكون رجلا قويا مغوارا ليحمي له ظهره وذلك يحمي له ظهره. فإذا هو بجنبه شابان صغيران، معاذ ومعوذ أبناء عفراء، وقيل معاذ ابناء الجموح ومعوذ ابناء عفراء. فقال: فما هو هذا الفكر يجري في ذهني عبد الرحمن بن عوف إلا والذي عن يمينه يهز ويقول: عماه عماه. قال: ما تريد؟ قال: أين أبو جهل؟ أبو جهل قائد المعركة. قال: وما تريد منه؟ قال: سمعته يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: وما تفعل؟ قال: والله إن رأيته لا يذهب سوادي عن سوادي حتى يهلك الواحد منا. يقول: ما هي لحظات إلا معاذ بن العفراء يهزني عن شمالي ويقول: ما بك؟ قال: أين أبو جهل؟ فقال مقولة صاحبه. ثم قال: لما نظر أبو جهل، وكان أبو جهل ضخما عظيما، قيل هو وعلي وعمر بن الخطاب رضي الله عن عمر وعن علي، كانوا إذا ركبا في الخيل خطا قدمه في الأرض من ضخامتهم. فكان أبو جهل كذلك قاتله الله. فلما رآه قال: أرأيت ذلك عدو الله أكبر القوم؟ قال: نعم. قال: فذلك أبو جهل. فما إن انتهى من حديثه إلا والشابان منطلقان. وكان بجوار أبو جهل ويسمى أبو الحكم، كانوا يرددون: لا يصل عند أبي الحكم أحدا، وكانوا محوطون به كفار قريش. فذهب معاذ بن الجموح ودخل بين القوم حتى ضربه على ساقه فطار ساقه من جسده، ثم ذهب فأدركه القوم فضربوا معاذ حتى أسقطوه وقطعوا يده. فبدأ يتحرك في الجيش وكان يده معلقة بجنبه، فاشتد عليه وضايقه ذلك اليد، فضغطه بقدمه حتى سقط يده من جسده معاذ بن الجموح. أما معاذ بن عفراء فأدرك أبو جهل وقد سقط على الأرض، ثم غمزه بسيفه حتى أدخله في جسده، ثم فر هاربا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال الرجلان: قتلناه يا رسول الله. قال: ومن هو؟ قال: أبو جهل. فقال: أرني سيوفكما. فرآها النبي صلى الله عليه وسلم ممتلئة دما، فقال: كلاكما قتلاه. وقيل أن معاذ ابن الجموح مات في تلك المعركة. من المواقف العظيمة كان عبد الرحمن بن عوف لما اشتد على الكفار الفرار أخذ معه شيء من الدروع حملها، فبينما هو يحملها إذ وأمية بن خلف أمامه قال: ألا تريد ذا الحلوب؟ يعني أمسكني وأسرني حتى أفدي بإبل كثيرة. فرمى عبد الرحمن بن عوف دروعه وأمسك بأمية بن خلف، وبينما هو ماسكه وإذا يراه أبو جهل، فإذا أبو بلال رضي الله عنه يرى أمية بن خلف. قال: عدو الله أمية بن خلف لا نجوت إن نجا.
فقال عبد الرحمن بن عوف: إنه أسيري يا بلال، أسيري يا بلال. قال: لا نجوت إن نجا. ثم ينادي في القوم: هذا عدو الله، عليكم بدونه. ثم ينطلق القوم إلى عبد الرحمن بن عوف، وكان يحاول أن يحتمي لكي لا يصيبه شيئا ليسلم أسيره ويفتي به، فقتلوه. ومن الروايات أن قال عبد الرحمن بن عوف: فانبطح أمية بن خلف ثم أتى عليه لكي يحميه، فكان المسلمون يأخذون السيف ويغمزونه تحت عبد الرحمن بن عوف حتى قتلوه، قالوا حتى أدموا قدم عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. فقال: غفر الله لبلال، ذهبت دروعي وأضاع علي أسيري. من هذه المواقف أيها الأحبة كثيرة جدا التي حصلت، أن بعض المسلمين التقى بأخيه، وبعضهم التقى بخاله، وبعضهم التقى بقريبه، فما كان يخاف في الله لومة لائم، بل أن بعضهم كان يرى أخوه من أمه وأبيه في يد أحد من المسلمين فيقول: عليك به، فإن أمه ذو مال تفديك به بما تشاء. فيقول أخوه المشرك: أتقول ذلك في هذا الموطن؟ قال: إن أخي الأنصاري هو ودونك لأنك مشرك نجس. فكانوا لا يخافون في الله لومة لائم، ولم يقدموا لا نسبا ولا حسبا ولا مكانا ولا مالا، رضي الله عنهم وأرضاهم. هذه المواقف العظيمة والجليلة من الصحابة رضي الله عنهم ضربوا فيها أروع الأمثلة وأجملها وأبهاها في نصرة هذا الدين العظيم. ففر المشركون من كل حدب وصوب، ولم يجدوا أن يجتمعوا على أحد، وما توقعوا أبدا أنهم سوف يهلكون بهذه الهلكة. وانتهت المعركة بأنه ما قتل من المسلمين إلا 14 رجلا، 8 من الأنصار و6 من المهاجرين. أما كفار قريش فقد قتل منهم 70 وأسروا منهم 70 قاتلهم الله. ثم أرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسلمين يبشرهم، وأرسل على ناقة القصواء، فلما دخل 2 من الصحابة ليبشروا القوم، وقد كان المنافقون واليهود قد أفجعوهم بأن محمدا قد قتل، فلما نظروا إلى القصواء قالوا: فهذا هو ناقته وقد قتل محمد. فلما أتاهم بشرهم بأن الإسلام انتصر وأن المسلمين انتصروا، فخابت مظان اليهود والمنافقين. أما كفار قريش فوصلهم الخبر ممن قد سلم من المعركة، حتى أنهم لما وصلوا لأبو لهب فقام يضرب القوم في وجوههم وأدبارهم ويسبهم ويتكلم عليهم، ثم ذهب إلى منزله، وقالوا: ما بقي إلا 7 ليالي حتى مات، وما استطاعوا أن يدفنوه إلا بعد موته ب2 هزوه وحركوه في حفرة ورموا عليه الحجارة حتى لا يؤذيهم برائحته. وفي هذا الموقف كان من أعظم انتصار للمسلمين في كل أرجاء الجزيرة. وفي هذا الموقف دخل في دين الله جل وعلا أفواجا، ولكن منهم من كان منافقا خاف على نفسه وماله، كعبد الله بن أبي سلول وغيره من المنافقين الذين بان عوارهم في القرآن وفي مواقفه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك. ومن الأمور التي أثنى عليها الله جل وعلا في سورة الأنفال ذكر مواقفا عظيمة، فكان منها ما جرى من خلاف في الغنائم التي جرت. فكان هناك مجموعة من الصحابة أدركوا المشركين وقتلوهم في الطرقات، وكان من المسلمين من امتلك الغنائم فاختلفوا، قالوا: نحن أخذناها، وأولئك قالوا: نحن أبعدنا عنكم أصحابها. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن تبقى تلك الغنائم حتى أنزل الله جل وعلا، وأخذ صلى الله عليه وسلم لله ورسوله الخمس، ثم وزعها على المسلمين بأقسامها المعروفة. كان كذلك أيها الأحبة في هذا النصر والقوة والتمكين للإسلام والمسلمين في كل الأرجاء بتثبيت دين الله جل وعلا وبتثبيت النبي صلى الله عليه وسلم. وكانت القوامة والقوة والعتاد الذي امتلكه الصحابة من أروع ما وجدوه. فكان تلك اليوم الذي صلوا فيه يوم العيد صلاة الفطر وزكوا بزكاة أموالهم ما مر على تاريخ الإسلام مما قد كسبوه وجنوا في ذلك الموقف. ولذا هذا من أعظم مكاسب الجهاد في سبيل الله ما قد يحصله المسلمون من القوة والعتاد والغنيمة والهيبة والإجلال للمسلمين على مر التاريخ.
ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو بحرقة عليه الصلاة والسلام ليعلم أن هذا الموقف هو تغيير محور التاريخ بأكمله وهو الذي جرى. ولذا أقول أيها الأحبة، ما ضعف أي مسلم ولا ضعف أي إسلام في أي بلدة إلا أنهم استكانوا وضعفوا، ولا نقول إلا أن لكل زمان له رجاله وله مواقفه، ولا يعني ذلك أن يخذل المسلم والإسلام أو يضعف أو نرضى بالدنية في ديننا أو لا نستطيع أن ننصر ديننا وإسلامنا، فأرواحنا ودماؤنا وأموالنا وأبناؤنا وكل ما نملك فداء لله ولرسوله كما فعل الصحابة رضي الله عنهم. ولم يتأخر نصر عن الإسلام والمسلمين إلا بتعلقهم بالدنيا، حب الدنيا وكراهية الموت. نعم، ولذا حينما تبايعتم بالعينة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، هذا هو سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. وأقولها اليوم موقف تاريخي عظيم جدا لغزوة بدر، ينبغي أن نقرأ فيه ونطلعه ونبثه في قلوب من قد ضعفت نفوسهم، ومن ظنوا بأن الإسلام يموت، ومن ظنوا بأن الإسلام يندثر. أبدا، إنما هو يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. أبدا لن يطفو هذا النور ولن يخبو، هو قد يضعف ولكنه لن يموت، قد يضعف في مكان ويقف في مكان آخر. ومن ينظر في الإسلام والمسلمين في أرجاء الكرة الأرضية يعلم علم يقين أنه وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم، وأن الإسلام منصور في كل زمان وفي كل مكان. أسأل الله جل وعلا يجعلنا وإياكم من أنصار دينه، وأن يبلغنا وإياكم أن نرى هذا الدين منصور مأزور في كل مكان في أرجاء الأرض. اللهم بلغنا نصرة دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أنصار دينك يا رب العالمين. اللهم ثبت الإيمان في قلوبنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد، يعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها أهل المعصية، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تنصر ولي أمرنا على الحق، اللهم أره ونائبه الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة الناصحة المعينة لهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اجعلهم أولياء لأعدائك، اللهم اجعلهم يا رب العالمين أولياء اللهم اجعلهم أولياء لأوليائك، أعداء على أعدائك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تثبتنا وإياهم على الحق إلى أن نلقاه، ونسأله أن تنصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المرابطين على الثغور، اللهم سدد رميهم وتقبل منهم. اللهم اشف مرضاهم وتقبل قتلاهم في الشهداء، واخلف في ذرية بخير يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.